هذه كانت مكتبه. 3 ايام دوزنا في الجيور، وفي كاين المشكل. الحمد لله، هذه تجربه في الحياة وكتعرف اشنو كاين. ولا كان ربي كيبغيك، عمر ربي غادي يخيبك. وان ينصركم الله فلا غالب لكم. انا كنت دخلت على الظلم، يعني السيدة ظالمان، شي لعيبة فيها التحرش طاف، وهذيك اللي طالعه كتكذب على البوليس بلا حشمه بلا حياة، وطالعه باغا تغرق ليا كاع. بنادم قلبو كحل حتى الدرجة هذه، وجنايات ماشي حتى ابتدائيه. يعني جالسة كتهضر بكل ثقة في النفس، كون ما كانش الاستاذ فيصل كون غرقت معنا، ما كنعرفش نهضر تماك. وطالع كتقول لي صا حرض عليا باش وهكا، باش عرف بنادم اصاحبي القلب ديالو كحل. دابا بنادم انا عطية اتساع، شافني غنتزوج، شافني الحمد لله ديال مستقبلي غادي بخير وعلى خير، غادي مزيان، وبنادم عاض فيك وانا ما في راسي والو. انت كنمشي للمطار عاد كنلقى راسي recherché، يعني بنادم كيخطط لك من مورا ظهرك. وما خرجتش بها الصراحة مؤقت رفع الاعتقال. السيدة باقا ما متيقاش الواقع، السيدة واقيلا ملي خرجت ما متيقاش انني خرجت رفع الاعتقال. رفع الاعتقال يعني خرجت، التليفون بقى عند البوليس، ملي غادي يعيطوا عليا غادي نمشي لعندهم. ماشي سراح مؤقت، كاين فرق. سراح مؤقت يعني داير، ولكن رفع الاعتقال يعني ما دايرش.